اتوجعت لما الدكتور قال لي انك قلت اسمي وانا ما كنتش جنبك. دي اكتر حاجة وجعتني. بس تعرف انا ما كنتش عايز ابقى جنبك وبس. انا كان نفسي اكون مكانك يا حبيبي. يا ريتني كنت مكانك يا ابني. يا رب يا رب مد ايدك اشفي رجعه لي من تاني يا رب. يا رب ده ابني اللي مخلفتوش ايدك.